اعوفج. يسمس قلبك ما أعوف. كواليس، okay. كوابيس، okay. انا اسف، يعني طاب علينا على الفيديو كليب. شنو هاي؟ شنو رايك استاذ ثار خربوا الكليب. دا يتحرشون بالفنانين. خربوا والله. والله. خليني انا وياك. ليش؟ كمل. طبعا قرر بس قررنا انه السلام عليكم. عليكم السلام. احنا قررنا نلغي الاغنية لان ما جاي نحفظها. بالتوفيق ان شاء الله. لا، شلون يفتحون الباب تعرف؟ لا. بس هيك يفتحون.